يا أمي ما شكل السماء وما الضياء وما القمر بجمالها تتحدثون ولا أراها أثر. هل هذه الدنيا ظلام في ظلام مستمر؟ يا أمي مديني يديك عسى يزايلني الضجر، عسى يزايلني الضجر. أمشي أخاف تعثرا وسط النهار أو السحار. لا أهتدي في السير إن طال الطريق وإن قصر. أمشي أحاذر أن يصادفني إذا أخطو خطا، والأرض عندي يستوي منه البسائط والحفار، منه البسائط والحفار. عكازتي يا ناظري، هل في جمال من نظر؟ يجري الصراط